السلام عليكم خوتنا، رانا في بوسماعين في la Paillote. الحمد لله بوسماعين ولات الياماتها تاع زمان اللي كانت بكري يعيطوا لها كاستيغليون، بدات تولي الريحة تاع السياحة في بوسماعين. نشكروا كاع السلطات اللي راهي واقفة على ذا المجهود، راهم حطوا هنايا تاع الحماية، الدرك، الشاطئ عائلي، ناس محترمين. رانا في la Paillote الحمد لله، راهي الحالة منورة. ونزيدو نعلمو خاوتنا اكبر بولفار في ولاية تيبازا فيه 5 كيلومتر كاع بولفار كاع بحر. والحمد لله اليوم la plage هذه كانت مسخرة، منقاوها، راهم منقاوها وراهم خادمينها والحمد لله يا ربي. البحر ما شاء الله. نوصي الناس اللي عندهم الذراري اللي هنا صغار، البحر parce que هنا ماشي غارق، ارواح تعوم، الحراسة كاين، الحماية كاين، ما شاء الله. العائلات راهم هنا، ال parking باطل، ولاد الحمام واقفين، ها تحط طوموبيلتك ها هي البحر، ها حب يقول calme. الناس ولاد فاميليا راهم قايمين بها هنا، الجوارين ولاد الحومه كاع راهم واقفين. ونشكروا جميع مسؤول وقف على هذه la plage، parce que هنا كانت ميته، كانت والو، ولادها راهم نقاوها لهنايا وراهم واقفين عليها والحمد لله. خاوتنا بارك الله فيكم.